السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هنكمل برضو في اللي هو هنقرأ قصة أوليفر تويست مع بعض، مقررة على سنة 5 ببعض المدارس. chapter 3 on the streets of London، يعني في شوارع لندن. For a whole week, Oliver walked during the day and slept in the fields at night. يعني لمدة أسبوع كامل أوليفر كان بيمشي خلال اليوم وكان بينام في الحقول بالليل. Some kind people gave him food and water. بعض الناس الطيبين كانوا بيدوله الطعام والماء. At last في النهاية he arrived in London. وصل للندن. His feet were bleeding. قدماه يعني رجله من كتر المشي طبعا، وممكن يكون الحذاء قديم أو كده، فكان ساعات بيمشي حافي فرجليه كانت بتجيب دم. And he sat down on a doorstep to rest. جلس على عتبة باب عشان يستريح. He was wondering what to do when he heard a voice. كان عمال بيفكر هيعمل ايه لغاية ما سمع صوت. Hello there, what's the matter؟ سمع واحد بيقول له ازيك او اهلا بيك، ايه الاخبار؟ Oliver looked up and saw a strange boy wearing a man's coat, which reached almost to the ground, and an old top hat. أوليفر بص ولقى ولد شكله غريب لابس معطف رجالي. المعطف ده يدو يعني تقريبا هيلمس الارض، لان الولد طبعا قصير والمعطف بتاع الرجال فيعني ايه كبير قوي عليه، يعني ممكن قرب يوصل للارض. and an old top hat، وعلى راسه قبعة اللي هي الطويلة دي. I'm very hungry and tired, said Oliver. Oliver قال ايه؟ انا جعان جدا وتعبان. I've been on the road for 7 days. انا في الطريق، يعني في الطرق لمدة 7 ايام. Come with me and I'll buy you something to eat, said the boy. الولد قال له تعالى معايا وانا هشتري لك حاجة تاكلها. My name is Jack Dawkins أو Dawkins. My name is Jack Dawkins أو Dawkins، خليها Dawkins. أنا اسمي جاك Dawkins. But they call me the Artful Dodger. لكن هم بيسموني ال Artful Dodger. مش عارف بقى الترجمة لكلمة Dodger دي ازاي، معلش. و Artful يعني ايه؟ فنان بقى، مش عارف بقى Dodger دي بقى. After a meal of bread and cold meat, Jack Dawkins began to ask questions. بعد وجبة من الخبز والكولد ميت واللحم البارد، Jack Dawkins began to ask questions. Jack Dawkins بدأ يسأله أسئلة. Have you got any money؟ هل معاك أي أموال؟ قال له no. قال له do you know anyone here؟ قال له تعرف أي حد هنا؟ قال له برضو no. فقال I suppose you want somewhere to sleep tonight, don't you؟ قال له أنا أعتقد إن أنت محتاج تلاقي مكان تنام فيه الليلة دي، صح؟ فقال له oh yes please، أيوة أرجوك. فقال I know an old man who can help you, come with me.
قال له أنا أعرف رجل كبير في السن ممكن يساعدك، تعال معايا، تعال معي. Oliver could not believe his luck. أوليفر ما كانش مصدق الايه حظه السعيد. And followed his new friend gratefully. وتبع أو مشي ورا صديقه وهو كله شعور بالامتنان. It was late when the two boys stopped outside the door of an old house in one of the poorest areas of the city. يعني كان الوقت قد تأخر لما وصل الولدين خارج وقفوا عند باب منزل قديم في أحد أفقر الأحياء في المدينة أو أفقر المناطق في المدينة. Jack went in quickly and Oliver followed him up the stairs into a big room at the top of the house. جاك دخل بسرعة وأوليفر تبعه على السلالم صعد السلالم، طلعوا السلم لغاية ما وصلوا غرفة كبيرة في سطح المنزل أو في يعني في قمة المنزل، في قمة المنزل. تمام، ادي كده جاك اهو، وادي كده أوليفر. The walls and ceiling were black with smoke and dirt. الجدران، الحيطان والسقف بتاع الغرفة اللي هم دخلوها كان اسود ومليء بالدخان، مليء مسود من كتر الدخان، من كتر الأدخنة والقاذورات. An old man with long greasy red hair was cooking some meat in a pan over the fire, and a few young boys were sitting around a table. يعني كان في رجل كبير في السن وكان عنده شعر طويل أحمر greasy، يعني مش عارف بقى الوصف، هل يعني معناها ان هو يعني يعني ناعم او مش عارف كلمة greasy بصراحة، ابقى اشوفها. was cooking some meat، وكان بيطهو بعض اللحم في حلة على النار. and a few young boys were sitting around the table، وكان فيه أولاد صغار قاعدين حوالين المائدة. Mr. Fagin, meet my friend Oliver Twist. Mr. Fagin، يا سيد فاجن، ممكن هنا ده صديقي أوليفر تويست، said Jack. The old man smiled, showing long yellow teeth like a rat, and shook Oliver's hand. الرجل الكبير في السن، يعني الرجل العجوز يعني، smiled ابتسم، ولما ابتسم أظهر أسنان صفراء طويلة زي الجرذان، زي الفيران، سنانه عاملة زي الفيران. and shook Oliver's hand، وسلم على أوليفر، صافح أوليفر. The boys all jumped up and shook Oliver's hand too. الولاد كلهم برضو نطوا، وقفوا وقعدوا يسلموا على أوليفر هم كمان. One boy took his cap، ولد أخذ الكاب بتاعه. Another his handkerchief، واحد أخذ المناديل بتاعته. And the third checked his pockets، والثالث قعد يشيك في جيوبه. The old man laughed and hit the boys playfully with the fork. الرجل الكبير قعد يضحك وقعد يخبط الولاد بالشوكة، قعد يضربهم بالشوكة كده وهو بيلعب معاهم، يعني بيخبطهم بالشوكة. Oliver sat down at the table with the other boys and looked around the room. Oliver قعد مع الولاد على المائدة، وقعد يبص على الغرفة.
A lot of colorful silk handkerchiefs were hanging on a line across the room. كان في مناديل ملونة حريرية كتير قوي متعلقة على حبل عبر الغرفة. Oliver stared at them curiously. Oliver قاعد يبص على المناديل دي وهو يعني بيتساءل. They looked too clean for that dirty room. يعني المناديل كانت نظيفة قوي بالنسبة للغرفة القذرة اللي هو قاعد فيها. You're admiring our handkerchiefs, said Fagin. We've just washed them, my dear. فقال له انت شكلك عجبك المناديل يا عزيزي. انت عجبك المناديل. مستر فاجن قال We've just washed them, my dear. يا عزيزي احنا بس لسه غسلينهم. He laughed again and all the boys laughed too. قعد يضحك والولاد اللي حواليه برضو قعدوا يضحكوا. Oliver didn't know why they were laughing, but he thought they were all very cheerful and friendly. Oliver ما كانش عارف هم عمالين بيضحكوا ليه، بس خد انطباع ان هم يعني بيحبوا يضحكوا يعني ومريحين وودودين. After supper, Jack showed him where to sleep. بعد العشاء جاك وراه ينام فين. A mattress on the floor. مرتبة على الأرض. And Oliver fell asleep at once. وأوليفر نام على الفور. The next morning, Oliver woke up late and Fagin told him that the other boys were at work. في الصباح اليوم التالي أوليفر استيقظ متأخرا وفاجن قال له ان الولاد الآخرين راحوا للعمل. Soon Jack and his friend Charlie Bates came back. بعد وقت قليل جاك وصديقه تشارلي بيتس رجعوا. Jack gave Fagin 2 well-made wallets and Charlie had 4 silk handkerchiefs. جاك سلم فاجن محفظتين مصنوعين يعني محفظتين باين عليهم قيمتهم حلوة ومصنوعين بجودة عالية. وتشارلي ادى فاجن 4 مناديل حريرية. Fagin showed the things to Oliver. المناديل الحرارية دي كانت اياميهم يعني دليل على ان كانوا بيلبسوا بقى البدلة وكل واحد لابس بدلة معاه بقى مناديل حرير علشان يعني حاجة كده زي الموبايلات ايامنا دلوقتي. Fagin showed the things to Oliver. فاجن ورى الحاجات لأوليفر. Look Oliver, what clever boys they are. بص يا أوليفر هم أولاد شطار إزاي. Would you like to learn to come home every day with wallets and handkerchiefs like these? قال له أنت كمان عايز تتعلم إزاي ترجع البيت ومعاك محافظ كتير ومعاك مناديل كتير حريرية؟ فأوليفر بكل براءة Oh yes sir, if you'll teach me. أيوة يا سيدي لو أنت هتعلمني. Fagin and the boys laughed loudly. Then they began to play a game. فاجن والولاد قعدوا يضحكوا بصوت عالي جدا وبدأوا يلعبوا لعبة. Fagin put some things into his pockets and the boys tried to take them out secretly. فاجن وضع بعض الأشياء في جيبه والولاد حاولوا ان هم ياخدوا الحاجات دي من جيب فاجن من غير بسرية يعني بخفة يد كده. If Fagin felt a hand in his pocket or saw one of the boys, Fagin was the winner. لو فاجن حس بالإيد اللي دخلت جوه جيبه أو شاف واحد من الولاد يبقى فاجن فاز.
If the boys got the things without Fagin noticing, then they won the game. لو الولاد عرفوا ياخدوا الحاجات من غير ما فاجن ياخد باله يبقى الولاد فازوا في اللعبة. Oliver watched the boys carefully and soon he wanted to play too. Oliver شاف قاعد يتفرج عليهم هم بيلعبوا ومراقبهم كويس، وبعدين بعد شوية قرر انه كان عايز هو كمان يلعب. He learned quickly and Fagin was pleased. أوليفر اتعلم بسرعة وفاجن كان مبسوط قوي منه. A few days later, بعدها بعدة أيام, Fagin let Oliver go out with Jack and Charlie. فاجن خلى أوليفر يخرج مع جاك وتشارلي. For a long time they walked around slowly. Then suddenly Jack stopped. قعدوا يتمشوا لمدة طويلة ببطء، يتجولوا ببطء. Then suddenly وفجأة جاك وقف. He pointed towards an old gentleman. وراح مشاور على رجل كبير في السن. Standing outside a bookshop and whispered. لا الراجل الكبير السن ده كان واقف جنب كان واقف بره مكتبة او محل اللي بيع الكتب، وراح همس يعني وشوش لهم كده. He'll do. هو ده اللي احنا عايزينه. Perfect, agreed Charlie. فتشارلي قال له perfect، تمام. Oliver didn't understand. Oliver ما كانش فاهم. He couldn't see anything special about the old gentleman. ما كانش شايف أي حاجة مميزة في الراجل دوت. He was reading a book from the stall outside the shop and didn't seem to notice anything around him. كان عمال بيقرأ في كتاب من الستول بقى، معلش برضو مش عارف ستول دي، مش عارف معناها، خارج المحل. كان بيقرأ من حاجة يعني خارج المحل وما كانش واخد باله من أي حاجة بتحصل حواليه. Jack and Charlie walked slowly towards him. جاك وتشارلي مشيوا ببطء ناحيته. Then quick as flash وبسرعة البرق, Jack pulled the handkerchief out of the old man's pocket and the two boys disappeared round the corner. وجاك راح سحب المنديل من جيب الراجل والولاد اختفوا عند الركن، عند ركن عند الكورنر، عند الركن كده بتاع المحل، عند الزاوية. It was then that Oliver understood that Jack and Charlie were thieves. اللحظة دي اللي فهم فيها أوليفر إن جاك وتشارلي حرامية لصوص. He turned to run away, but the old gentleman saw him and realized his handkerchief was not in his pocket. بدأ هو لما لاحظ وخد باله من اللي بيحصل بدأ لف كده وكان هيبدأ يهرب عشان يجري، لكن الراجل الكبير شافه ولاحظ ان منديله مش في جيبه. Stop thief, he shouted. اقف يا لص. And soon يعني صرخ، يعني صرخ وقال قف يا لص يا لص. And soon a crowd of people was running after Oliver. وفجأة كان في زحمة بتجري، زحمة من الناس بيجروا ورا أوليفر. All shouting stop thief، وكلهم عمالين بينادوا عليه قف يا أيها اللص. Oliver was terrified. أوليفر كان مفزوع جدا. He ran like the wind. كان بيجري بسرعة الريح. But suddenly he slipped and fell. لكن فجأة اتزحلق ووقع. The crowd stood round him.
and the old gentleman looked down at him sadly. الزحمة وقفت، يعني ايه، خلاص الكراود، العدد اللي هو ايه، العدد الغفير من الناس وقف حواليه، والراجل الكبير اللي هو راجل ايه، الكبير في السن ده نظر اليه بحزن وقال yes I'm afraid this is the boy. وقال نعم، يعني اعتقد ان هذا هو الولد. الولد هنا بيجروا، وهنا اوليفر والراجل بيشاور عليه ان هو اللص، الناس بدأت تجري وراه. At that moment the man from the bookshop arrived. في اللحظة دي اللي خلاص الناس حوالين اوليفر، وصل الرجل اللي هو وصل رجل من محل الكتب. This boy is not the thief, he explained. وقال ان الولد ده مش هو الحرامي. I saw everything from my shop. انا شفت كل حاجة من المحل بتاعي. Two other boys stole the handkerchief. في ولدين تانيين هم اللي سرقوا المنديل. The old gentleman looked at Oliver's pale face and his innocent, frightened eyes. الرجل نظر إلى إلى وجه أوليفر الشاحب، وإلى عيناه، عينان بتوع أوليفر البريئتان الفزعتان. This boy is ill. Get a carriage. الولد ده عيان، جيبوا عربة. I'm taking him to my home. أنا هاخده لبيتي. Oliver closed his eyes and remembered nothing more. Oliver قفل عينه وما افتكرش أي حاجة تاني. وكده خلص chapter 3.